Audio Jungle. Audio Jungle. كل سنة وانتم طيبين. السنة الدراسية بدأت يا جماعة، الحمد لله. النهاردة كان أول يوم لياسر ولؤي، ودي كانت الحاجة بتاعتهم. ده كنت أنا مجهزة لهم الحاجة، اللانش بوكس والشنط وأزايز المية والهدوم والكوتشيات. وطبعا هنا كان بالليل بقى، بصوا هما مجهزينها بقى علشان يناموا بيها. طبعا انتوا عارفين فرحة الأولاد. وهنا بقى ايه، هنا أول واحد لؤي، تاني واحد ياسر. بسم الله ما شاء الله عليهم، ربنا يحميهم. هنا بقى ايه، كانوا بالليل مجهزين بقى الحاجة بتاعتهم وخلاص ناموا. وطبعا ايه يعني، بصوا انتوا عارفين هنا كل واحد فينا كده ليه ذكرى جميله في ايام المدارس دي. هنا طبعا ايه، اول ما قلت بقى يا لؤي يا ياسر قاموا كده على طول، بسم الله ما شاء الله عليهم. وكانوا فرحانين جدا ومتحمسين عشان المدرسة، وفرحانين بكل حاجة بقى، الحاجات بتاعتهم، هدومهم وحاجتهم الجديدة. هما بقى قاموا علشان يلبسوا، هما كبروا الحمد لله، يعني بسم الله ما شاء الله عليهم. ما بقوش زي الاول ان انا البس واجهز، لا هم بيعملوا كل حاجة لوحدهم الحمد لله. هنا بقى ايه، جبت كده حطيت اللبن على البوتاجاز علشان اغليه علشان افطرهم الصبح. وهنا بقى كنت هجهز اللانش بوكس، طبعا مع عمال بقى ايه ما هم خلصوا كل حاجه. طبعا اللانش بوكس والازاز كنت غسلتها بميه سخنه وسبتها صفت. هنا بقى جبت ايه، الفينو، ومجهزه بقى الخيار والجبنه الرومي. هم قالوا لي احنا عايزين جبنه رومي، فاول ما عملتها لهم النهارده لما جم قالوا لا احنا مش عايزينها عشان حادقه، احنا مش عايزينها. بعد كده عاملين لنا جبنه بيضه عاديه خالص وعليها خيار اي حاجه. قلت لهم خلاص مفيش مشكله. فالحمد لله يعني ان هم بيقولوا ما بيرجعوش الحاجه ويقولوا ويسيبوها وخلاص، لا هم قالوا لي خلاص ما تعملهاش تاني. فقلت يلا ايه، كويس برضو ان هم قالوا. هنا بقى قطعت اللانشون، بقطعه كده ايه، يعني بصوا شرايح علشان ايه اعرف احطه في ارصها يعني في الفينو. فهنا بقى الفينو عايزه تقطعيه حلو، ما يبقاش مفرول معاكي ولا مهري ولا اي حاجه، بمقص اسهل ليكي، احسن من انك تعملي ايه بسكينه او تقطعي بايدك. طبعا اللانش بوكس والازايز لازم تتغسل بميه سخنه. انا طبعا ما جاش معايا التصوير بتاع غسلهم، يلا مش مشكله. بس طبعا كل واحده فينا عارفه ايه يعني متطلباتها في بيتها، ان هي ملزمه تعمل ايه. ده كده كان الحاجه بتاعتنا بتاعت اللانش بوكس النهارده. والفطار بتاع ياسر ولؤي، طبعا الفطار بتاعهم انا عملت لهم جبنه قريش. عملتها لهم في السندوتشات. وكان بقى زيزو جايب لنا طعميه سخنه جميله، كانت لسه بقى طازه، جاب لنا الفينو، جاب لنا الحاجه كلها الصبح. ربنا يحميه، طبعا سنه 6 لسه ما بدأتش، فهو بقى زيزو اللي متحمل الايام دي كده ايه، مفيش بقى دلع مفيش اي حاجه، هو بقى اللي شايل المسؤوليه شويه اليومين دول. عمال بقى ما يبدأ، بس هو هيبدأ ان شاء الله على يوم الاربعاء. يلا كل سنه وانتم طيبين كلكم، وسنة سعيدة عليكم جميعا. والناس اللي بدأت أول سنة ليها في الكليات، واللي داخلين مدارس وحضانات وكل حاجة، كل سنة يعني بصوا كل سنة وانتم طيبين، ويا رب كده تكون سنة سعيدة وسهلة وجميلة عليكم كلكم يا رب ان شاء الله. هنا بقى ايه كده، عملت لهم طعمية علشان يفطروا. وهجيب لهم بقى كده ايه الجبنة القريش، الجبنة الفلاحي اللي احنا يعني بنقول عليها عندنا احنا جبنة فلاحي. بصوا بسم الله ما شاء الله، تسلم ايدين اللي عاملاها بصراحه جميله جدا. بصوا انا مش عامله يعني خرطه كبيره، لا انا عامله القطعه الكبيره دي، انا ما عملتش، انا عملت حته صغيره خالص اخدتها منها. علشان ايه، حطيت عليها فلفل اسمر وملح وكمون، وبحط عليها شويه زيت وبهرسها كده، بتبقى طعمها جميل جدا. انا ما عملتهاش لان انا عملت على قد الاولاد بس هيفطروا بيها. زيزو قال لي يا ماما نمشيهم وبعد كده ايه نعمل بقى افطار، وان ايه نفطر مع بابا وايه ونقعد مع نفسنا كده. الحمد لله ده ريحونا بقى، وايه في زيزو فرحان خالص ان هم ريحونا النهارده. بس هم مش ريحونا والله، البيت من غيرهم بصراحه ولا حاجه. الفيديو بقى بتاعنا النهارده، ما تنسيش تعملي متابعه، عملتيش اشتراك اعملي اشتراك، كومنت، لايك. طبعا واللي ما عملش اشتراك يعمل اشتراك ويدوس على كلمه الكل عشان يوصل له كل جديد ان شاء الله. هنا بقى ايه قطعت الخياره. طبعا في اللانش بوكس لازم الخياره، هم بيحبوها بصراحه الخياره. ولما بيروحوا المدرسه بيشتروا بقى ايه الشيبس بتاعهم وبيحطوا بقى بياكلوا، لازم السندوتشات بيبقى جنبها خيار وشيبس. فانا هنا عملت لهم الخياره وسبت لهم طبعا خيار ايه يفطروا بيه. وكده بقى ايه كان اللانش بوكس بتاعهم جاهز، بس كان في لسه البيض بيتسلق اهو كده جبته معايا. طبعا هو كان هيتهري مني في التقطيع علشان سخن،
فدي يعني طبعا كلكم طبعا ايه بتبقوا تسيبوه يبرد شويه علشان ايه ما يتهريش منكم. وهنا كده عملت لهم السندوتشات بتاعت سندوتش البيض. وبعد ما عملت كل ده جايين يقولوا لي ماما احنا عايزين جبن، يعني عايزين جبنه بيضه زي اللي انت عملتها لنا نفطر بيها. قلت لهم والله العظيم انتوا وفرتوا وريحتوا من بصوا من كل حاجه. فقال مش مشكله، اهم حاجه الحاجه اللي هم اولادك عايزاها اعملها لهم، انت هتخسري إيه؟ انت مش هتخسري اي حاجه. فطبعا ان شاء الله اللانش بوكس ده هيبقى معانا فيديوهات كتير ليه، وهنعمل حاجات كتير، يعني مش شرط ان انت تديهم سندوتشات والكلام ده، لا بصي هنعمل حاجات كتير ان شاء الله. بس انا اللي كان شاغلني ان انا عشان يعني عمليه ابني وكده ما لحقتش اعمل اي حاجه، وجت بعدها المدرسه ما لحقتش اعمل اي حاجه. هنا كنت جايبه لهم النايتي والبسكوت والعصير بتاعهم برضو، حطيته لهم ومليت لهم مليت لهم طبعا الازايز الميه وجهزتها لهم. هنا كل واحد اخد الشنطه بتاعته وكده. كنت مجهزه السندوتشات وصبه اللبن علشان يبرد، عشان ما كانش ينفع يشربوه وهو سخن، ومجهزه لهم هنا. بصوا انا بحط لهم لبن على شاي، فالنهارده بصراحه يعني ايه عملت لهم لبن ساده. بصوا مش شربوه كله، بس قالوا لي بعد كده برضو يا ماما عاملين لنا ايه حط لنا عليه شاي، احنا عايزين عليه شاي مش عايزينه ساده. قلت يلا برضو مش مشكله. يوم وعدى، مش عارفه هو اول يوم بيبقى لبكه عند الكل ولا يعني عندي انا بس ولا ايه مش عارفه. هنا كانوا بيفطروا بألف هنا وشفا ليهم. وهيروحوا طبعا على المدارس بتاعتهم، وكل سنه وانتم طيبين وربنا يعود عليكم الايام بخير يا رب. وهنا كده كانوا بيقولوا يلا باي مع السلامه، ومع السلامه يا احلى ياسر احلى لالا، واعملوا لايك عشان ياسر ولولو.